من الامراض كمان البسيطه اللي ممكن تسبب لك السعال التهاب الجيوب الانفيه. لك ان تتخيل الجيوب الانفيه دي عباره عن باكتس كده او جيوب في الجمجمه بتاعتك او في ورا الانف وورا العظم بتاع العين، بتبقى متغطيه باغشيه مخاطيه. الاغشيه المخاطيه دي بتطلع مخاط، افراز مخاط كده. لو المخاط ده زاد بينزل في جهازك الهضمي، ساعات تلاقي كده في افرازات في ريقك، وساعات بتنزل في جهازك التنفسي، فبالتالي ريفلكسلي برضو ردة فعلك تروح كاحح على طول في دور التهاب الجيوب الأنفية. ساعات بيتطور إلى سعال كمان. فبرضو أنا لازم هنا أركز في المرض. أنا عندي التهاب في الجيوب الأنفية، إذا لازم أخد أدوية لعلاج الجيوب الأنفية وما استسهلش أخد دواء كحة بس.